اللي بعديها. هذا سهل. لا لا. سهل، نشتق. بنشتق. يلا اشتقي، ايش بيطلع عندك؟ نشتق. بيطلع 2. بالضبط، بيطلع 2 قاف فتحة س يساوي 2 زائد جتا س ناقص جتا س قاطع قاف فتحة س. مضبوط هيك؟ خلص عوض بصفر. نعوض الصفر. 2 قاف فتحة الصفر، وأنا بدي قاف فتحة الصفر، بدي أخلي كل قاف فتحة صفر يجوا على جانب واحد. زائد جتا الصفر قديش؟ جتا الصفر 1. أيوه، ناقص 1 قاف فتحة س. يعني قاف فتحة الصفر، عفوا أنا بعوض بصفر عمالي. أستاذ بعد ما نخلص قبل شوي أنا حليت الطريقة الثانية. ممكن، نعم. بمشي معاك أنا. هيك طلع صح؟ خلاص. سهل جدا. قفتها لصفر 1. أنت كيف حليتيها؟ أستاذ نرجع لها. حل آخر. هاي المسألة. ايش فكرتي انت؟ ايش سويتي؟ لا، الدائرة ال 19 كمان.